عليكم. Désolé la qualité عيانة شوية parce que الظلمة والحالة شوية عيان. سيدي voilà voilà دير قهوة ويدي هكا خاوتي. اللي جاي قهوة يا أبو خلاص لي هذيك نسكافيه تاع لابوز ولا هذيك تاع التلفون تاع بروستيك كورونا بيس. بيس خويا العزيز سي صافا بلي فخاخ يو قلبوها لكم ارتيست. نقدم لكم كتاب دودي les rois en exil، معناتها الملوك المتغربين ولا الملوك المتواجدين في الغربة. كتاب شيق هاوليك دودي بورجوا. وعندك هذا جزائري ياسمينة خضراء واسمو هو جزائري من الصحراء parce que le jour doit la nuit. هذا يحكي في وقت التيرو كي كانوا الخلايا في وقت الإرهاب كيفاش مات بابا الله يرحمو، شعلت لهم النار في الدار عرفت هكا. فاتش دقيقة نحوس بريكي دوك نولي نستنى نبدلكم début هو. دوك نمشي ديرو. خسر لينا الأنف تاع المهندس تاعي 2000 كيلو من بوزي راح خسارة تاع ندير. تدخل الدار وعندي عليك الكرسي بتبني قلت لكم في النام صح. يا اخوان شوفوا شو بينهم يا هاي برك. نسيت قهوة دقيقة دقيقة بيش بلا توسويس خلويستان. Voilà. باش عند العقار خاص لي ماسا. I haven't seen Lizla for running حشيش. I haven't seen la باش ندير جوانا. ريزلا طلع ريزلا ماسا تاع ما كان نحلبكم فيها غادي. دخلت الناس على بون اش بيك هل سعيد سعيد يشعلوا قالوا زلطة. خاطر شتا. واش تاني نقول لكم خاوتي، les hommes، la famille، كاع الحباب، الصحبة، African people، كاع Muslim people، كاع متتبعين، متنساش like، رن بالجرس. وش نقول لكم؟ طلق لكم ناس بيل ميستريو لاكريم، طلق لكم ريمكا قاصح من المقطع تاعو. صباح نوض بكري، دخل direct المروك، بارطاجيت معاهم ال coffee shop تاع التامة تاع بليدة اللي خدمناه، بلي انا واجدين، انا حابين نخدمو هادي la substance باش تكون loyal معاهم. عباك عصابة لازم تكون معاها loyal. بعد كي بارطاجيت لهم هكا جاتني فكرة، inspiration تقدر تقول. هما عطوني هادي الفكرة، مغاربية، مغاربيين يعني المغربية والمغربي، قالوا لي هذيك اللي دايرة كتامة الجزائر هي بليدة، قالوا لي زيد خرجها لكندا، عايز تبارطاجيتها في كندا. شتوني في فيديو هذاك ال vlog اللي درتو لكم، هذيك يبان شافوني صحاب كندا، parce que انا نحلبكم فيها كما حلبوني نحلبكم في كندا. légal عندهم، légal يخدموها طيب هكا، ديكون قبلية بوتيتيك لومبا عفسة بين شهر وهادية. خرجت لكندا تسمى قلت لكم انا déjà كنت في العالمية، مانيش حاب نخدم معاهم parce que ما بالكش ال ressort كيفاش يكون، capable طيح في واحد يعيط البياري تاعهم هادوك شي جيران، capable طيح في واحد مسموم avocat ولا procureur، فهمت؟ capable يعيط للسلطة اللي مشاني نجر على روحي، يعيط للسلطة DGSN تاع الجزائر، يقول لهم كاين واحد rappeur او يبارطاجينا، parce que في البلاد، حنا في البلاد واش رانا نديرو؟ كي يشوفوه صحاب الغربة يشوفوه بشاعة، حاجة تشوكي، ويكون هكا à l'aise هكا كي ال espion، كي الجاسوس، دير فيك سكارة يعيط مش كان بوينا بوينا بليدا منا عنده شيشة في راسو، فما يديرش عليها بيت بون، parce que عباو بلي حنا شبيبة الجزائر، حنا فنانين نخدمو نعالجو امور اجتماعية، نخدمو مع شبيبة، نخدمو مع rap، reggae، parce que ما تقدرش تعيش بالموسيقى، tu peux pas vivre ta musique frère. الموسيقى ما تعيش، ما توكلك، ما تجيب لك دخانك، ما تلبس، ما عندك دراهم، ما والو. تعطيك les avenants، les avenants يعني الناس يتبسطوا معاك، يضحكوا معاك، يقدروك، donc تصيب روحك بالتاويل. ما بالكش كيفاش هكا تكون rappeur، تجيك طوموبيل شابة، تجيك طوموبيل يعني قناع تاع، تجيك فيلا كما هادي ما شاء الله. هادي وعلاش؟ parce que rappeur، فهمت؟ هادو يعطوهم les avenants. نقرا لكم شوية خاوتي، جاتني inspiration. عندكم هادي tireuse de film diaporama، clavier numérique، écran analogique. هادوما c'est les jerrycans de la chimie. هادي normalement يدير عليها باش دكتور، normalement يدير عليها ingénieur. Les bacs de la chimie، la découpeuse، le ciseau، le ciseau هنا يخرج لك تصاور، زعما يخرج لك الفيلم، يخرج لك en négatif، بعد تحكمو. تشوفوا ولا ما دوك pellicule بكري كيفاش كنا نخرجو تصاور، بعد تحكم هذاك الكليشي اللي يخرجو من ال pellicule، parce que تقدر تخرجو في la chambre noire و bien sûr تيريه في la machine. هادي la machine numérique عباك، parce que باش ترجع تصويرة خالط ترجعها رقمية، ترجعها fichier JPEG، fichier bitmap، تطلعها في ال carte mémoire، micro SD، ديرها ستولي، تقدر ديرها بلا reproduction. المهم يدير ليها ingénieur. صحيتو، كما قلت لكم بارطاجيت لكم راه في الفوق وما نطولش عليكم، نبارطاجيكم من تحت. Les blagues، blagues راستا دي زاد، وهادي شارجي انترنت تضحك انا نحكي les blagues، انا مبوهريش نحكي les blagues، تضحك تضحك. صوا صحيتو.